आप सुन रहे हैं अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अलिफ लाम मीम तिलका आयातुल हकीम हुदौ व रहमतल लिलमुहसिनीन الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى ربهم وأولئك هم المفلحون ومن الناس من يشتري الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها أولئك لهم عذاب مهين وإذا تتلى عليهم آياتنا مستكبرا لم يسمعها كلم يسمعها كان في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات نعيم خالدين فيها وعد الله والله عزيز حكيم خلق السماوات بغير عمد ترونها وفي الأرض رواسي من وفيها من دابة وأنزلنا من السماء فأنبتنا فيها من زوج كريم هذا خلق الله لماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر الله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم ووصينا الإنسان بوالديه حملته وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر ولوالديك إلي المصير وإن جاهداك على تشرك بما ليس لك علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما تعملون يا بني إنما تكن مثقال حبة خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله والله لطيف خبير يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على صابك إن ذلك لكان عزم الأمور
تصعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور أقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت حمير ألم تر أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض في الأرض صبغ عليكم نعما ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا كتاب منير وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا ولو كان الشيطان يدعو إلى عذاب السعير ومن يصرف وجهه إلى الله فقد أمسك بالعروة الوثقى وإلى الله مآبكم ومن فضى فلا يحزن إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا إن الله عليم بذات الصدور نمتعهم قليلا ما نضرهم إلى عذاب غليظ ثم نضرهم إلى عذاب غليظ ولا يسألهم من خلق السماوات والأرض ليقول الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد ولو أن ما في الأرض من شجرة أقوام والبحر يموت من بعده سبعة أبحر ما نفد لمن الله ما نفد لمن الله إن الله عزيز حكيم ما خلق ولا بعث إلا نفس واحدة إن الله سميع بصير ألم تر أن الله يولج الليل في النهار يولج النهار وسخر الشمس والقمر كل يجري والقمر
إلى أجال مسمى وأن الله بما يعملون خبير ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير ألم تر أن الله تبارك في البحر من نعمة الله ليريكم آياته ما في ذلك لآيات لكل صبار وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا الخطار كفور يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود مجاز عن والده شيئا إنا وعد الله حق لتغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور إن الله عنده علم الساعة وينزل ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس أي أرض تموت إن الله عليم खबीर। ये थी सूरह लुकमान जो आपके सामने हमने पेश की। दोस्तों, सदका जारिया समझकर इस वीडियोस को अपने दोस्तों में आगे शेयर ज़रूर कीजिए, जिससे कि आप भी सवाब के मुस्तहिक हो सके। चैनल पे अगर आप हमारे नए हैं तो चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी को दबा करके ऑल पे भी रख लीजिए और कमेंट बॉक्स में आमीन भी एक मोहब्बत से लिख दीजिए। चलिए दोस्तों, चलते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो के साथ में। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।